بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد أيام من تحذير المملكة العربية السعودية من جماعة الدعوة والتبليغ التي قالت إنها إحدى بوابات الإرهاب، ودارت نقاشات بشأنها في وسائل الإعلام ومواقع التواصل بين مؤيد لنداء السلطات الدينية الإسلامية ومدافع عن الجماعة الإسلامية، فما هي هذه الجماعة ولماذا تحذر منها المملكة العربية السعودية؟ خصص خطباء الجوامع والمساجد في السعودية خطبة الجمعة من 10 ديسمبر للتحذير من هذه الجماعة بناء على توجيه من وزارة الشؤون الدينية، فبينوا فيها ضلال هذه الجماعة وانحرافها وخطرها، وأنها بوابة من بوابات الإرهاب. لماذا هذا الزعم من غير تحقيق ولا تبيين؟ ألم تسمعوا وتقرأوا قول الله تبارك وتعالى: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. حينما سمعت هذا الخبر فوجئت من هذا القرار السعودي، وهو أمر لا يصدق وغير معقول. لماذا أقول هذا الكلام؟ لأنني أنا بذاتي من مواليد السعودية، من مواليد المملكة العربية السعودية، من مواليد مكة المكرمة عام 1407. عشت فيها وترعرعت فيها وأكلت من خيراتها ودرست في مدارسها. أنا على منهج الشيخ محمد بن عبد الوهاب، وانضمت إلى هذه الجماعة حينما جئت إلى باكستان عام 2005. انضمت إلى هذه الجماعة، إلى جماعة الدعوة والتبليغ. لماذا انضمت إليها؟ لأنني رأيتها بأم عيني والله أنها جماعة على منهج الشيخ محمد بن عبد الوهاب بذاته. وهذا الزعم الذي زعم في المملكة العربية السعودية غير صحيح وكاذب، وهو خلاف للواقع، وهي شائعة خرافية ضد هذه الجماعة المباركة. هذه الجماعة لا علاقة لها أبدا بالإرهاب في الواقع الحقيقي، ولا شك أن هذه الجماعة يدخل فيها أشخاص من جميع طبقات المجتمع، وليس كل فرد من هؤلاء صالح وأمين وملتزم على الكتاب والسنة، فقد يحدث من شخص تصرف غير لائق أو غير شرعي، فهذا التصرف ينبغي أن ينسب إلى ذلك الشخص لا إلى الجماعة بأجمعها. فالجماعة لا ترضي أبدا بأمر خلاف للكتاب والسنة. هذه الجماعة تدين وتتبرأ من الإرهاب وتقف ضدها دائما، ولا تسمح لأعضائه بالحديث ضد أي ديانة أو مجتمع أو سياسة أو دولة، وترتكز على أركان الإسلام وعلى الكتاب والسنة عملا واعتقادا وروحا ووجدانا، ولم يتورط في نظري أحدهم أبدا في نشاط إرهابي. من وجهة نظري على ما أقول أنه قد تم تضليل الحكومة السعودية من قبل أشخاص منافقين في السعودية. جماعة الدعوة والتبليغ هي جماعة إسلامية تدعو إلى الله تبارك وتعالى بالعمل بالكتاب والسنة والزهد في الدنيا، ويعتمد أسلوبها على الترغيب والتأثير العاطفي الروحاني الوجداني. كانت بدايتها في الهند، وانتشرت بحمد الله تبارك وتعالى في أنحاء البلاد العربية والإسلامية. تقوم الجماعة بأمرين أساسيين: الأمر الأول تبليغ من لم تبلغه الدعوة الإسلامية ومحاولة إدخاله في الإسلام، والثاني وعظ المتساهلين والمتجاهلين من المسلمين بتطبيق الكتاب والسنة في حياتهم اليومية. ولديهم
أسس 6 وضعوها لتسهيل عمل الشخص على الدين، لتسهيل عمل الشخص على الكتاب والسنة. وهذه الأسس جاءت من الكتاب والسنة. ما هي هذه الأسس؟ أولها التوحيد، عقيدة النبي صلى الله عليه وسلم، عقيدة الصحابة، عقيدة الشريعة الإسلامية الغراء، عقيدة أهل الإيمان، عقيدة أهل السنة والجماعة، عقيدة الشيخ محمد بن عبد الوهاب، عقيدة الأئمة الأربعة، عقيدة التوحيد. ثم يأتي بعد ذلك الأساس الثاني وهي الصلاة ذات الخشوع والخضوع. الأساس الثالث تعلم العلم الشرعي حتى يعرف العبد حق الله تبارك وتعالى وتطرد الغفلة من القلوب. الأساس الرابع إكرام المسلمين جميعا وبذل ما يحتاجون إليه بسخاء وطيب نفس والمحبة والألفة مع التعفف والزهد عما في أيديهم. الأساس الخامس إخلاص الأعمال لله تبارك وتعالى، أن يكون العمل أيا كان خالص لوجه الكريم من غير رياء ولا سمعة، ومراقبة النفس ومحاسبتها وتعديل مسارها في الحياة وردها إلى الله تبارك وتعالى كلما غفلت عن ذكره وشكره وحسن عبادته. الأساس السادس الخروج لنشر الدعوة إلى الله تبارك وتعالى حسب الكتاب والسنة، وقد اشترطوا في هذا 4 أشياء: الخروج بالنفس، الخروج بالمال الحلال، الخروج بالوقت الحلال، وبالافتقار إلى الله تبارك وتعالى. فهل هناك شيء خلاف للكتاب والسنة؟ أنا أتحدى العالم كله، فهل من مجيب؟ والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.